السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين قناة أم حليمة في الإمارات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله يا ربي. يلقاكم هذا الفيديو هذا بأحسن الأحوال وبصحة والعافية إن شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد، عليه أفضل الصلاة والسلام. عودتكم جيب لكم البيجامات الاماراتيه، البيجامات زوينة بزاف، القماش ديالها صب ورد، شي حاجة top وبالاثمنه مناسبة جدا للجميع، شي حاجة زوينة بزاف ان شاء الله تعجبكم. ويلا نبدا. كيف ما كتشوفوا هادو هما البيجامات. هاد البيجامات هادو الثوب ديالهم شيفون فيه الصقلي، توب زوين بزاف، داير بحال بيجامات، دايرين بحال القفيطنات، تقدري تلبسيهم في المناسبة، مثلا جاي عندكم شي عائلة ديالكم مجموعين، شي ضياف خفاف، يعني شي حاجة خفيفة تقدري تلبسي هاد البيجامات هادو زوينين، منهم قفيطنات ومنهم بيجامات. صراحة شي حاجة زوينة زوينة بزاف، ان شاء الله يعجبكم. فيهم هاد اللوينات هادو، كاين الصفر وكاين الوردي، كاين الزرق، كاين ال doré، وكاين الابيض ورا هذا، وكاين الاسود كيف ما كتشوفوا تقريبا، وكاين هذا الزريق، وكاينين حتى مع البنيتات والموات ديالهم، يعني كاينين في الصغار وكاينين في الكبار. ما شاء الله، ما نعاود لكمش، يعني الثوب ديالهم يا سلام زوين، بلا ما تحددي بلا ما حتى حاجة، شي حاجة زوينة بزاف. وكما كنقول لكم اللي بغات شي حاجة تواصل معايا، الرقم غادي نحطو لكم هنايا في الشاشة، وغادي نحطوه لكم في صندوق الوصف. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، انا كنشحن لجميع الدول في العالم، وان شاء الله نكون على حسن الظن ديالكم. هانتوما حبايبي هاد الشكل هذا فيهم هاد اللوينات هادو، تقريبا شي 7 د اللوينات فيهم، راه عنده اللوينات كثر غير يعني تقاضاو ليه. ان شاء الله دابا يجيب مازال السلعة جديدة ان شاء الله. حاجة صراحة زوينة بزاف. وكيف ما كتشوفوا دابا هاد البيجامات الثانيين الموديلات الاخرين، كيف ما كتشوفوا الثوب قوطن رطب بزاف، بارد ديال الصيف، زوين، كاينين بالكم وكاينين بنصكم كيف ما كتشوفوا. هادو البيجامات اللي الفوق راه دايرين السفيفه حتى لتحت، السفيفه خفيفة حتى لتحت، دايرين بحال القفيطنات وهما بيجامات ثوب قطن رطب، يعني البارد زوين بزاف، صبن ولا ورد، شي حاجة زوينة. فيه جميع المقاسات البنات، جميع المقاسات من small، medium، large، X large، XX large، حتى ل4 double X، يعني جميع المقاسات كاينين. وهادو الكسيوات حتى هما كسيوات زوينين، تقدري تخرجي بهم، تقدري تجلسي فيهم في الدار، شي حاجة زوينة بزاف البنات. وهادو راه كاينين في ديال الام وبنتها بعد. وهاد اللوينات اللي كاينين راه كاين في هاد الشكل هذا 20 لون. كنقول البنات راه هاد الماركة هادي فيها 20 لون، راه صورت لكم تقريبا جميع الالوان اللي فيهم. هانتوما البنات ما شاء الله الالوان تيحمقوا كيف ما كتشوفوا، دايرة بحال الا مخدومة بالكروشي حتى لتحت، ولكن ماشي كروشي، يعني فصاله ديالهم زوينة بزاف البنات، شي حاجة زوينة انيقه في اللبس. كتلبسيها بحال الا لابسه، بحال الا مخيطه شي قفيطين ولا شي حاجة، وهي غير بيجامه. ها هما البنات شي حاجة زوينة. غنخليكم تفرجوا في الفيديو بشوية عليكم، واللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها، ومرحبا الف مرحبا. وهادو اللوينات الاخرين كيف ما كتشوفوا في نصكم، ماشي كوم كامل، نصكم هادو كيف ما كتشوفوا اللوينات اللي فيهم. وكاينين هاد الشكيلات هادو اخرين، هاد الشكيلات اللوينات ما شاء الله يا سلام، راه جميع الالوان كاينين. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله. البنات، هادو اللي الفوق راه بالشيلان ديالهم، فيهم حتى هما الكم ونص كم، زوينين بزاف. البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم ورأي صائب، فكر منير، ورأي صائب، فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.